همزة الوصل وهمزة القطع. كما تعلمون يا كرام بأن العرب لا تبدأ بساكن ولا تقف على متحرك، هذه هي القاعدة العامة. هذا الأمر موجود في غير اللغات العربية، موجود مثلا في الإنجليزية وفي غيرها. مثلا تسمعون مثلا كلمة ستريت بهذا الشكل، فبدأنا بساكن وأنهينا بساكن. أما بالنسبة للعرب فإذا أرادوا أن يبدأوا كلامهم فيبدأون بحرف مفتوح أو حرف مضموم أو مكسور، دائما يبدأون بمتحرك ويقفون على ساكن، لأن السكون هو محل الاستراحة. فإذا أرادت العرب أن تبدأ بكلمة أولها ساكن استعانت بحرف هو همزة الوصل، وهكذا سماها الخليل بن أحمد الفراهيدي، سماها همزة الوصل وسماها سلم اللسان. ما مهمة هذه الهمزة؟ هي أن يتوصل بها إلى البدء بالساكن. إذن سماها سلم اللسان لأن السلم كما تعلمون ينتقل به من مرتبة إلى مرتبة ومن درجة إلى درجة، وكذلك هي همزة الوصل ينتقل بها أو تستخدم للتوصل إلى الحرف الساكن. فهذه الهمزة همزة الوصل لا تثبت إلا في البدء وتسقط في وصل الكلام. مثلا عندما نقول أسكن، أسكن، استغفر، ففي بدء كلامنا قلنا أسكن، لاحظوا، فثبتت في البدء. أما إذا وصل ما قبلها بما بعدها فتسقط همزة الوصل في هذه الحالة. فمثلا نقول واسكن، واسكن، لا أحد يقول مثلا واسكن أو واسكن، لا أحد يقول بهذا الشكل. وكذلك إذا قلنا مثلا فاستغفر، لا أحد أيضا يقول فاستغفر بهذا الشكل. إذن همزة الوصل قاعدتها العامة تقول تسقط في بدء الكلام تثبت في بدء الكلام وتسقط في وصله. أعيد: تثبت في بدء الكلام وتسقط في وصله. إذن هذه هي همزة الوصل. دعونا الآن نتعرف أكثر على هذه الهمزة. إذن كما ذكرنا قبل قليل، همزة الوصل هي همزة يؤتى بها للتمكن من البدء بالساكن، تثبت في بدء الكلام وتسقط في وصله. فتثبت في نحو الذين اهدنا الكتاب، وتسقط في نحو والذين واهدنا والكتاب. إذن تثبت في بدء الكلام كما ذكرنا، فدائما نقول الذين اهدنا الكتاب. أما في السطر الثاني من الأمثلة والذين، عندما صارت الهمزة في سياق الكلام تسقط أو سقطت بالأحرى. نعم، هذا هو تعريف همزة الوصل. وهمزة الوصل تدخل على الأفعال والأسماء والحروف، فتدخل على الأفعال ولها وضع خاص سنتكلم عنه بعد قليل، وكذلك تدخل على الأسماء ولها حركة واحدة، وكذلك تدخل على الحروف أو بالأحرى على حرف واحد هو لام التعريف. دعونا الآن نرى التفاصيل. إذن أولا همزة الوصل في الأفعال. حركة همزة الوصل عند البدء بالفعل تحدد بالنظر إلى حركة الحرف الثالث منه، هذه هي القاعدة. فتضم إذا كان الحرف الثالث من الفعل مضموما، نحو أركض، أركض، لاحظوا، أدعو، أجتثت، انظر، بهذا الشكل. إذن الحرف الثالث من الفعل مثلا هنا
الفعل الأول أركض، الكاف مضمومة، فإذا همزة الوصل مضمومة. أدعو الثالث مضموم، فهمزة الوصل مضمومة. إذا القاعدة هي ننظر إلى حركة الحرف الثالث، إذا كان الثالث مضموما فتكون همزة الوصل مضمومة. وتكسر همزة الوصل عند البدء بالفعل إذا كان الحرف الثالث منه مفتوحا أو مكسورا. إذا كما في الأمثلة: اصبر، اكشف، استغفر، اتقوا، بهذا الشكل. فكما تلاحظون في الفعل الأول اصبر، الحرف الثالث هو الباء مكسور، إذا تكسر. كذلك في الفعل اكشف، فتكون الشين مكسورة هنا، فإذا همزة الوصل مكسورة. أما في الفعل الرابع استغفر، فالتاء مفتوحة، فإذا حركة همزة الوصل هنا مكسورة أيضا. أما في الفعل اتقوا، الحديث هنا التاء مشددة، فالحديث هنا على التاء الثانية. كما تعلمون أن الحرف المشدد هو عبارة عن حرفين، الأول ساكن والثاني متحرك، فنحن حديثنا على التاء الثانية المفتوحة من هذا الحرف المشدد. نعم، إذن فحركة همزة الوصل في هذا الفعل أيضا مكسورة لأن الثالث منه مفتوح. فحركة همزة الوصل في الأفعال إما أن تكون مضمومة، في البدء نحن نتكلم، إما أن تكون مضمومة أو مكسورة، ولا يمكن أن تكون مفتوحة أبدا. إذا كان الثالث من الفعل، ثالث حرف من الفعل مضموما تضم، أما إذا كان الثالث من الفعل مفتوحا أو مكسورا تكسر. فهذه هي قاعدة همزة الوصل في الأفعال. عندنا الآن ملاحظة، تقول هذه الملاحظة: تكسر همزة الوصل في امشوا لأن ضم الثالث منه عارض، فالأمر من مفرده امشي، وإنما ضمت الشين في جمعه لمجانسة الواو، ومثله بقية الأفعال المماثلة نحو اقضوا، ابنوا، ايتوا، ايتوني، بهذا الشكل. فالناظر إلى هذه الأفعال الخمسة، وهي الوحيدة بهذا الشكل في القرآن الكريم، الذي ينظر إلى هذه الأفعال يرى أن الحرف الثالث منها كما في الفعل المذكور أولا، يرى أن الناظر إلى هذه الأفعال يرى أن الحرف الثالث من الفعل هو الشين، مثلا امشوا، فهذا الحرف يراه مضموما، فتسمع بعض الناس من يقول امشوا امشوا، وهذا لا يصح. لماذا؟ لأن هذه الضمة على الشين هي ضمة ليست بأصلية، إنما هي ضمة عارضة. وكيف الدليل على هذا؟ وما الدليل بالأحرى على هذا الكلام؟ هو الأمر المفرد، عندما تخاطب مفردا فتأمره فتقول له امشي امشي، لاحظوا، فالشين هنا مكسورة. طيب من أين جاءت الضمة إذن؟ الضمة وجدت لمجانسة الواو، يعني لن تسمع أحدا يقول كذلك، يعني يقول امشوا امشوا، يعني يحافظ على كسرة الشين، إنما الشين ضمت لمجانستها للواو، فهذا هو السبب في وجود الضمة. الهمزة تبقى مكسورة في البدء، الهمزة تبقى مكسورة في البدء، أما الشين فتضم لمجانسة الواو. وكذلك الأمر بالنسبة إلى بقية الأفعال، مثلا عندنا الفعل اقضوا، فالأمر المفرد منه نقول اقضي اقضي، لاحظوا الضاد مكسورة، وإنما ضمت هنا لمجانسة الواو، واو الجماعة. وكذلك في الأفعال البقية ابنوا ابني، ايتوا ايتي، ايتوني، بهذا الشكل. أتمنى أن تكون هذه الفكرة قد وضحت. إذن التعليل، لماذا
لماذا تكسر همزة الوصل في الفعل امشوا وما شابهه؟ نقول لأن ضم الحرف الثالث منه عارض. نعم، وهذه كما ذكرنا هذه الأفعال الخمسة هي الوحيدة في القرآن الكريم والتي ظاهرها يوحي بأن الحرف الثالث منها هو مضموم، في حين أن هذا الضم ضم عارض وليس بضم لازم. نعم. حركة همزة الوصل في الأسماء لها وضع واحد، تكون همزة الوصل في الأسماء مكسورة دائما، نحو استكبارا، استغفار، ابن مريم، اسمه المسيح، امرأة. لاحظوا في كل هذه الأسماء همزة الوصل مكسورة في الابتداء، فلها وضع واحد، دائما تكون مكسورة عند البدء في الأسماء. أما حركة همزة الوصل في الحروف فكما ذكرنا تدخل همزة الوصل على حرف واحد هو لام التعريف وتكون مفتوحة دائما، فلاحظوا الأرض، الكتاب، الله، بهذا الشكل. فلن تسمع أحدا يقول مثلا الأرض، هذا لا يصح أبدا، فحركة همزة الوصل في الحروف دائما تكون مفتوحة. وأما بالنسبة لهمزة القطع فهي الهمزة التي تنطق دائما، يعني تنطق في بدء الكلام ووصله ووقفه، يعني تنطق إذا جاءت أول الكلمة أو جاءت في وسطها أو جاءت في آخرها، بخلاف همزة الوصل التي تثبت فقط في الابتداء وتسقط في وصل الكلام. وعندنا أمثلة عن هذه الهمزة، فعندنا هنا الأمثلة في لهمزة القطع في أول الكلمة، مثلا أتى، أوتوا، إن. أما الهمزة في وصل الكلام أو في وسطه فأراد، يؤمنون، بإذنه، الأمور. أيضا الهمزة هنا همزة القطع في آخر الكلمات التالية يشاء، قروء، وجيء، نبئ، بهذا الشكل. الآن نلخص لكم المعلومات التي مرت معنا في هذا اللقاء. فقلنا همزة الوصل تثبت في بدء الكلام وتسقط في وصله وتدخل على الأفعال والأسماء والحروف. فحركة همزة الوصل في الفعل تحدد بالنظر إلى حركة الحرف الثالث منه، فإذا كان الحرف الثالث مضموما تضم كما في المثال انظر، وإذا كان الحرف الثالث من الفعل مفتوحا أو مكسورا تكسر كما في المثالين استغفر، اصبر. نعم. وأما حركة همزة الوصل فهي في الأسماء مكسورة دائما كما في قوله تبارك وتعالى استغفار. وأما بالنسبة للحروف تدخل على حرف واحد هو لام التعريف وتكون مفتوحة دائما كما في المثال الكتاب. نعم. فهذا تلخيص لدرس همزة الوصل. بقي لدينا معلومة أخيرة وهي علامة همزة الوصل، فجعل الخليل بن أحمد الفراهيدي رحمه الله علامة همزة الوصل رأس صاد صغيرة توضع فوق ألف الوصل أخذه من أول كلمة صلة. فهذه كلمة صلة كانت تشير إلى
وجود همزة الوصل تطورت مع مرور الزمن إلى أن صارت بهذا الشكل الذي ترونه على يسار الشاشة، وهو في الأصل مأخوذ من كلمة صلة، فدائما نشير إلى همزة الوصل برأس صاد صغيرة توضع فوق الألف. نعم. وبهذا ينتهي لقاؤنا لهذا اليوم. في اللقاء القادم إن شاء الله لنا لقاء مع لام التعريف بقسميها اللام الشمسية واللام القمرية. وحتى ذلك الحين أترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.